أنا روكان محمد، قائد فريق مستوصف أبو قلقل. يقدم مركز أبو قلقل الخدمات الطبية باعتبارها الوجهة الأساسية والوحيدة لبلدة أبو قلقل والتجمعات السكنية. يقارب عدد 120 ألف نسمة، تقريبا 60 ضيعة. تبعد بلدة أبو قلقل عن مدينة منبج تقريبا 20 كيلو متر. نستقبل يوميا ما يقارب 200 مستفيد من خلال تقديم الخدمات: عيادة الأطفال، عيادة الداخلية، عيادة النسائية، إضافة إلى عيادة سوء التغذية وعيادة اللشمانيا. وجود قسم خاص للولادات، قسم مخاض خاص للولادات، قسم إسعاف على مدار 24 ساعة. إضافة إلى وجود فريق تثقيف صحي يقدم جلسات مكثفة، ووجود عيادة دعم نفسي يقدم الخدمات المناسبة. إضافة إلى وجود مخبر للتشخيص المناسبة وتقديم تقريبا أغلب الأدوية للمستفيدين. نقدم الخدمات لمدة 6 أيام بالأسبوع من الساعة 8 إلى الساعة 3، إضافة إلى قسم الإسعاف وقسم المخاض على مدار 24 لمدة أسبوع. نحن كمواطنين نشكر مستوصف أبو قلقل والكادر الموجود فيها، عم يساعدنا على خدمات كتير. يعني اليوم ظروف اقتصادية كتير صعبة هون بالبلد، وعم يقدم أدوية مجانية ومعاينات مجانية وتحاليل طبية مجانية. كتير أدوية عم نستلمها من هون للأمراض المزمنة، عم نستلم أدوية مجانية وعم يوفر علينا كتير شغلات. يعني اليوم ظل الغلاء هذا، كشفية الدكتور غالية والأدوية غالية، نحن عم نجي هون معاينات مجانية وأدوية مجانية، والأمراض المزمنة اللي بتاخذ علاج بشكل دائم نجي نستلمها هون كل شهر مجاني ولا بأي شيء. ونشكر يعني الهلال الأحمر اللي عم يساهم بهالشيء هذا، ونتمنى إنه الشيء هذا والخدمة هاي تظل مستمرة على طول.